السلام عليكم شباب بنات، ربي يحفظكم، تحياتي لكم يا الغالين. هاي القطعة بالة أصلي درجة أولى جيلاتين، قياس من 33 ل 36، السعر 25,000 دينار. هاي العتلة الدقمة، دائما يسألون على الدقمة. هاي الدقمة اللي من عتها يكبر ويصغر الاسكيت، قياسه من 33 ل 36. نظافة شوفوها قدامكم، تايرات جيلاتين، هاي تايراتها نظيفة، سكيت نظيف. كبر الصغار، النقشة مالته حلوة والله. دي بناتي طبعا ما بي اي مشكلة. نظافته من الداخل. لا تنسون اشتراك بالقناة، تفعيل الجرس، يوصل لك كل جديد. دعمونا ب like، وش تحتاجون كتبونا بالتعليقات. تحياتي لكم.